आपके सामने है मुसाहिब नंबर 25। पहला सवाल, मा कान लिनबिय्यिन अन यकून लहू असरा हत्ता युथखिन फिल अर्ज़। दूसरा सवाल, क़ालत अन्ना यकूनु ली गुलामु वलम यमससनी बशरु वलम अकु बग़िय्या।
وهزي بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. بس तीसरा सवाल إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد فعال وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط في قرآن بل هو قرآن مجيد. بس صدق الله العظيم. من ورائهم من وراء नून साकिन का कौन सा कायदा है? इदगाम बागुन्ना होगा वाव का मखरज वाव का मखरज दोनों होठ जबकि पूरे ना मिले. ठीक है जाइए.